السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب الكل زينين. رجعت لكم فيديو جديد وفيديو مختلف. عندنا اليوم خيرة حسب لون بشرة وجهك. اريد منكم تتفاعلون بالفيديو ووصل الفيديو الى 3000 like. ادري بيكم ما راح تقصرون وياي. للتواصل على الخاص بخصوص خيرة مفصلة او شغل، راح اخلي معرف الانستغرام والتليجرام ورقم الواتساب مثبت باول تعليق. بس اريد من عندكم تنتبهون للحسابات اللي انشرها، لان اكو هواية حسابات مقلديني ودا يحجون باسمي، حسابات وهمية. ديروا بالكم منهم، يحاولون يبتزوهم بمبالغ كبيرة. طبعا اني ما عندي، فقط خلال المعرفات اللي اثبتها دائما باول تعليق. وهسه خلي نبدي بالخيرة مالتنا لليوم. أصحاب البشرة البيضاء، البعض منكم ما يضمون سر أحد، لسانهم طويل. اللي شعرها طويل بشقار لو مصبوغ أشقر، إلها هدية ثمينة بعد 8 أيام أو 8 ساعات. راح تسمعون أو تشوفون شي يفرحكم، أكو خبر راح يوصلكم من الحبيب. عندكم رجوع للحبيب أو الزوج بعد 5 أيام أو 5 ساعات، والبعض بعد 18 ساعة. البعض أكو قسمة راح تجيك بس ما تصير ويصير بيها رفض، والبعض أشوف راح يشوفوها ناس والخطيب ما راح يعجبه شكلك. حتسمعون هذا الأسبوع بخبر وفاة أحد من الأقارب أو من العائلة. انتم من النوع اللي عندكم فطارية، بسرعة تثقون بالشخص، عليكم عين كلش قوية وعليكم مراقبة خاصة. العزابية والمرتبطة بعلاقة عاطفية عليك مراقبة قوية من الأهل، محسودين ومنفوسين هواية. أشوف راح تشترون ملابس وراح ينشق بيها شي لو ينحرق، يعني طبعكم تنحسدون بكل شي. العزباء إلك قسمة من الحبيب بشهر 7 أو 9، والبعض بعد 5 أشهر. البعض منكم صاير عندها تشنج برجلها أو بالكعب مال رجلها، حاليا شادتها، إن شاء الله راح تصيرين زينة. والبعض راح تنجرحين جرح قوي واحتمال تحتاجين خياط. والبعض منكم ناوي يسوي تاتو وراح تندمون عليه هواية. إلكم رزق قريب، أما يوم الأحد أو الخميس الجاي إلكم طلع المكان، وأكو شخص راح ينطيك رقمه ويصير بيناتكم تعارف وتواصل كلش قوي. أكو شخص من أقاربك عينه عليك، راح يعترف لك بهاي الفترة بحبه إلك. البعض من المتزوجات ناويات يغيرون أثاث بيت أو أثاث الغرفة أو تغيير ذهب، والبعض ناوي تصبغ شعرها. المتزوجة واللي عندها شامة على خدها إلك حمل، بس أشوفك انتي خايفة تحللين، أبشرك إلك حمل إن شاء الله. اللي عندها شامة برقبتها كبيرة إلك خبر مفرح راح يغيركم من حال إلى حال. عندكم زيارة قريبة للإمام موسى الكاظم عليه السلام، وراح تطلبين مرادك من عنده. بعضكم تعبانين وتبكون بدون سبب، مهمومين، شدة وراح تزول. البعض منكم لونهم المفضل النيلي أو الأسود، وعندكم إدمان على لبس العدسات وتشترون هواية عدسات. اللي عندها أثر بعينها أو عندها طبرة بحاجبها، عندك خبر محزن راح يضوجك حيل. البعض منكم عندهم تابعة قوية وقديمة، حاولوا تعالجوها بأسرع وقت ممكن. وهسه خلينا نبلش بتوقعات أصحاب البشرة السمراء. انتم من النوع متسامحين، بس إذا شخص أذاكم تظلون تكرهوه. كتومين، ما تحبون تحجون سركم لأحد، بسيطة وحلوة ومتكلمة. اللي عندها شامة يم حاجبها أو عندها رصعات أسفل الظهر أو غمازات بارزات يم حلقها، دائما تحلمين بأحلام مو حلوة. أشوف عليك عوارض وتوابع كلش قوية، عصبية وتبكين بدون صوت، تتألمين من الداخل بس تظهرين نفسك قوية. أغلبكم أشوفهم يحبون اللون الأسود والبيجي. تحبين النزاكة، تحبين تلبسين حذاء flat دائما، وعلى طول تشكين من وجع برجلك. اللي عندها أثر بوجهها، جرح أو حب شباب قديم، انتي محسودة هواية، وأكو بنات هواية يغارون منك لين انتي أحسن منهم. المتزوجة والزعلانة، انتي تحبين زوجك وتنتظرين يعتذر لك ويرجعك، راح يعتذر وإلك اتصال من عنده خلال 14 أو 18 ساعة يوم 25 بشهر 12. إلكم خبر مفرح راح يوصلكم وتتفاجؤون بيه هواية. البعض ناوي تطلع القرايب أو خوال، بس طلعتك راح تضوجك، راح تسمعين بكلام يغثك من مرة أكبر منك بالعمر. أكو شخص معجب بيك وحاكي بيك للخطبة وانتي رافضته، راح يرجع يتقدم لك خلال ال10 أيام القادمة. أكو أشخاص دا يحاولون يقنعوك على الطلاق، خصوصا من أهلك، بس انتي مو راضية بهذا الشي. أكو مرة بيضة شوية ضعيفة وطولها بين 165 وال170، عيونها صغار لونهم أسود، وعندها أثر بإيدها اليسرى، شامة يم الحنك، وجرح موجود بنص وجهها أو شخط. على طول تباوع لك بنظرة حسد وغيرة، احذري منها، تحوك عليك بمشكلة حتى توقعك بيها، عوفيها، لا تهتمي لها، هي تموت بغيرتها. اكو عندك شريط او شي احمر يلبس بالشعر تحبيه هواية لان من شخص عزيز، ضايع او راح يضيع وراح تضوجين هواية عليه، بس راح تلقيه عن قريب. أشوفك راح تشترين خاتم أو تراجي حلوات الأسبوع الجاي. خلال ساعة 3 الظهر يوم السبت أو الأربعاء راح يصير عندكم إنهاء علاقة واكتشاف خيانة من الحبيب أو الزوج. راح تلقين مرسال من شخص يخصه، أو راح تكشفون حساب أو شي، راح يصير عندكم انهيار وعصبية، وراح يقول بعد ما أريدك وينهي كل شي بيناتكم. لهنا ينتهي الفيديو، أتمنى عجبكم ونال رضاكم. لا تقصرون، خلوا like للفيديو وحاولوا ترفعون القناة وتوصلونا 100,000. أدري انتو قدها وقدود وما راح تقصرون، وإن شاء الله أنزل لكم توقعات جديدة على المنتدى. راقبوا المنتدى دائما وانتظروني في فيديو جديد وخيرة جديدة. دمتم في أمان الله وحفظه.